ها ولك. ها يابا، وين رايح؟ الامتحانات. يلا روح، بس امنيتي تجيني الشهادة وتطلع راسي. يا يابا اتمنى. يا بس صلي على محمد، انجح انجح. وينك؟ انت حسين؟ سمعيني يابا، بالقرآن اذا اجى ابنك وراسي الا قطع الصوندة عليه بعد، بس خلي يجي يابا، اتمنى يجيبها ويطلع راسي. اي يا ابو حسين، شلونك؟ شلون صحتك؟ والله الحمد لله يا ابو تحسين، عايشين على الله الحمد لله. انت شلونك؟ صحتك؟ احوالك؟ الله يخليك، الحمد لله الحمد لله. شنو اللي عاد؟ الولاد ماكو؟ والله هذا ابني تحسين راح للمدرسة، راح يجيب النتيجة مالته ويجي. ان شاء الله زين بالمدرسة. ايش شلون لعد؟ على بختك ابو حسين، اصلا اني يوميا يخابرني المدير يقول لي عمي شنو هذا ابنك؟ شنو الذكاء العدة؟ الذي لا يغادر الشر. ايش عباله؟ احنا عائلة مثقفة من جد جد جدي، انتم معروفين بيت ابو تحسين. اقول لك ابو تحسين، شو والله طقتني الجاع، ما تسوي لنا الغدا. اي والله من الله والديك. يا ابو حسين، سوينا غدا، شنو السالفة؟ جعنا، وين الغدا؟ اريد غدا اريد غدا. لا شنو السالفة ابو تحسين؟ لا ما جوع، غدا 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 غدا. عم شتو اثنين؟ غدا. يابا رسبت. اجرك واكفخك كفخه وحق العباس، تاريخك كله ما راح تقوم منها. عوفه، صلي على محمد. عوفه، لا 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 عوفه. ايش دخلك؟ ايش دخلك انت؟ ايش دخلك؟ انت تروح تاكل لك ماعون تشريب ولحم وتمن ومرق وتقعد تتربع على الاكل، هاي انت هذا تعرفه انت. طبك مرض، عاجبك ما عاجبك روح طق راسك بالحايط.